اخوان، السلام عليكم. بغينا نهضروا شوية على المنتخب اللي كاين دابا en déplacement لطنزانيا، اللي غيلعب نهار الثلاث في التصفيات ديال كاس العالم ديال اللي غتجرى بين كندا وامريكا والمكسيك. وفي الاول نهنئوا ال U17 ديال المنتخب الوطني اللي تاهل ال deuxième tour من بعد ما سعيد شيبة راجع الاوراق ديالو من بعد داك الماتش ديالو الثاني اللي كان catastrophique، اللي كان خسروا قدام الاكواتور ب2-0. ما عرفتش كيفاش دار ليه، هو كان ربح الماتش الاول ديال بنما، الماتش الثاني قال راه نبدل المنتخب carrément ولا ما عرفت. المهم ودارك، المهم على كل حال، المهم دارك راه غيكون استافد دابا وعرف les éléments ديالو اللي كاينين titulaires وال noyau ديالو اللي خصو يلقى، خصو يبقى يلعب بها. المهم على كل حال، المهم كاينين دراري مزيانين في ال U17، خاص غير المدرب يكون صراحة يكون عنده استراتيجي، يكون عنده التكتيك ديالو، يكون à la hauteur. راه كاينين فرق كيكونوا فيهم لعابه ولكن المدرب ما كيكونش في المستوى صراحة، يقدر يخسرهم غير بال système. واحد ماشي بلاصتو ومدخلو هو لواحد البلاصة اخرى، واش فهمتي؟ راه كاين التاثير. و parfois كيكونوا اللعابه كيكونوا اصلا هما ماشي لعابه sérieux، بحال كيما وقع الوداد. نكونوا واقعيين، الوداد بحال الوداد اللي لعبت سان داونز، بقى فينا الحال في داك ال finale مع سان داونز خسراتو. ما يبقاش واحد يقول لك لا حق اللياقة البدنية خانتنا ولا، راه هنا دردكو، هنا سان داونز هنا في كازا دردكو على الوداد، راه كانوا هنا كانوا غيربحوا هما نيت، ماشي حنا، ماشي الوداد اللي كانت غتربح. فهمتي؟ ما كاين لا لياقه لا بدنية لا والو، كاين le sérieux، كاين اللعاب المغربي المحلي بعض المرات ما كيكونش ما كيأديش المهمة ديالو كلاعب، صافي عنده واصل هو لواحد ال niveau ديال niveau de vie ديالو، مخلص بخير وعلى خير، كيمشي هذيك مديرها بحال شي هواية كره، كيقدر يلعب. كاينين عناصر كيكونوا كيلعبوا فيهم النفس، ولكن كاينين شي وحدين ما نكذبش عليك، انا كنشتهم كيلعبوا، كنشوفهم كيلعبوا ما بينه وبين الرجله بهذا المعنى الخير والاحسان، ماشي ديك النفس، ماشي داك الكرينطا، وماشي ديك الخشونه في اللعب ولا لا. ما كاين شي وحدين كيكونوا ناقصين، ما عندهمش الغيرة ولا ديك الرجولة في اللعب. كانوا حتى في سميتو في الوداد كانوا، ولكن المهم على كل حال الوداد راه كانت دازت من عنق الزجاجة، راه كانت مع الترجيه كانت غتمشي في حالها. المهم داروا اللي عليهم، المهم وصلوا ال finale. انا كن critiquer غير شي لعابه، ما نكذبش، كنعطي الراي ديالي. انا ما في اللعابه كاينين شي لعابه كيبان لك ماشي sérieux في اللعب صراحة، ما كاينش داك التكنفير، ما كاينش ديك الروح القتالية اللي كنقولوا، بنادم يعطي داكشي اللي عنده والكمال على الله. هذيك الساعة ما بنادم كيبقى كيتفرج في اللعاب واللعاب مدردك من حداه، ولا اللعاب عنده كره وهو بعيد منه بجوج مترو. انا ما كنتيش تلصق بنادم ولا تلبسو وهو سميتو، انت باش بغيتي تاخذ ليه كره وباش بغيتي دير ليه ال pressing وباش بغيتي. المهم على كل حال انا بقى فينا داك الماتش ديال الوداد. المهم كما قلنا اللعابه خاص حتى اللعاب خاصو يكون يؤدي المهمة ديالو بحال شي عسكري صافي. خلي داك كضحكوا وكديفولاو وكديشارجاو في les entraînements وكضحكوا وكتقولوا هذا، ولكن ملي تدخل الماتش خاصك تكون فحل، خاصك تبين علاش عندك في ركابيك. ولا condition physique لا حق الاخرين كانوا احسن منا. كيفاش condition physique نتوما فين كيترينيو هما فين كيترينيو نتوما؟ غتقول لي الجو، غنقول لكم مالهم هما ملي جاو هنا لكازا، مالهم هما دردكوا عليك هنا في كازا نيت. لا جو لا حتى كاع الدول كيسافروا كيربحوا. الجو مشاو هما 3 ايام هو قبل، مشاو ب 72 ساعة وقيله قبل. قال لك ما عمرنا مشينا قبل، كيمشيو ديما بيومين، مشاو ب3 ايام قبل. المهم بلا ما نبقاو نرجعوا للوداد. المهم على كل حال نهضروا شوية على المنتخب عندنا اللي غيمشي نهار سميتو، اللي غيلعب نهار الثلاث. وغنشوفوا هاد les changements اللي دار، un changement تقريبا radical داروا وليد الركراكي. ونشوفوا انا معاه في ما نكذبش، انا معاه في des éléments خصهم ما خصهمش، ما اللي كانوا في المونديال كاينين des éléments ما خصهمش يكونوا، واخا هو خلى des éléments اللي خصو يعاود يحيد شي وحدين. ولكن على كل حال، المهم les changements اللي دار، كاين des changements مزيانين، حيد شي وحدين لان صافي راه c'est صافي âgés وما غيخدموش مع افريقيا. شوية la fraîcheur في اللعابه، يكونوا شوية سميتو، تكون ال condition physique، باقي نهضروا عليها ال condition physique، ويكون بنادم كيحرط 90 دقيقة ديالو كامله، خصو نيت يكون قاد بها. بهذا المعنى كاين بنادم كيجري ولكن كيجري خاوي، كيضل هما كيجريوك. المهم بالنسبة لهاد سميتو، غنشوفوا هاد ال test، غنشوفوا لعابه جداد كاينين داخلين، غنشوفوهم كي دايرين في هاد الماتش، لانه هذا هو المحك الحقيقي من بعد المونديال، هو هذا ديال الماتش تنزانيا. خصو وليد في حالته لما بداش كيثبت داكشي اللي دار، داك l'exploit اللي دار في المونديال، ما بداش يثبت فيهم في هاد سميتو، يعرف راسو بان تا la coupe راه غيمشي ليها كسائح ولا شي حاجه، راه غيمشي وغيجي في حالو، باش نكونوا واقعيين، حيت كاينين فروق مزيانين. حنا ما عندنا فرقه مزيانه، ما نكذبوش، عندنا des éléments كبار مزيانين، عندنا سميتو، بغينا هو يعزل لنا داك الكوكتيل، وراه كاينين اللعابه اللي غيمشيو يجيبوا، لان راه كاينين اللعابه كما قلت حتى في l'Afrique، راه كاينين منتخبات مجهدين. ما يبدا شي اما داك يبدا ي sous-estimer في الفروق ولا شي حاجه، راه ما كاينش فريق ضعيف في هذا الوقت، كاين فروق كلشي كي كتلعب معاه 90 دقيقة يقدر يفاجئك في اي وقت. الا لعبتي مع داك اللعب stérile، كنتي داخل نيت وعندك les éléments اللي غتربح بيهم، واخا راه باقي عندنا داك المشكل ديال l'avant-centre باقي كاين، واخا المهم الكعبي كيبان لي شوية تحسن، ما النصيري راه باقي عندنا باقي. المهم انا باقي عندي راي فيه، باقي ما ماشي ديال المنتخب نصيري، واخا يماركي على ماشي البرتغال، واخا يماركي حتى على العالم كامل. بالنسبة لي انا لعاب كيدخل الماتش كيتسناو باش نلوحوا ليه واحد الكره في واحد الوقت باش يماركا لينا بالراس، انا ماشي لعاب. بالنسبة لي اللاعب الا ما كانش يعطي le rendement ديالو durant الماتش كامل، ما لعب ما والو. انا نتسنى تيلوح لي على الراس يماركي ولا ما جاتوش. المهم انا ما كنت عطيت الراي ديالي قبل المونديال، ومشى راه ماركا لينا في البيت ديال الرباح ضد البرتغال، ولكن ماشي هذا هو الحكم ان صافي راه السيد راه مجهد، لا لا ماشي هذا. شكون انا كاينه الحالة الخاصة في الاحتمالات، راه كاينه جات ديك الكره راه صدقات، وما علاش ما ماركا، علاش ما كيماركيش لينا من بعد؟ وحنا غنشوفو راه بعض المرات راه كيجيو بيوت ديال يماركيهم وما كيماركيهمش، كيزقلهم. علاش ما نقولوش لا راه ماشي لعاب؟ كنقولوا عاد ملي ماركا البيت ديال الرباح، وراه بعض المرات ما كيخسرنا، ماشي كيخسرنا بهذاك المفهوم، ولكن كيضيع. ملي كيضيع راه sous-entendu راه بحال خسرك. المهم انا ما داك السيد ما اعطي الراي ديالي فيه. ما الكعبي plus ou moins بعدا شوية بان ليا شوية تحرك، وهذا هو اللي كيعجبني انا في اللعابه، هو اللي كيجتهد، كيبان لك اللعاب كي غادي وكيت améliorer شوية بشوية صراحه. اما اللي يبقى مستاغني ولا يبقى في واحد الحالة ديالو في سميتو كما كانت، كما شفنا في l'état initial ديالو، راه بقى هو هو، لا. المهم بحال هاد السيد نيت اللي هضرنا عليه. وبالنسبة للاخوان الاخرين راه راكم شفتوا راه. كاين راه خلى الحارس وكاين la défense، راه ما كاين لا ياميق، ما كاين لا اكرد اللي كانوا في المونديال. وبالنسبة للوسط راه كاينين شحال من لعاب، كاين ما كاينش، راه اللي كانوا نيت املاح الشاعر اللي كان déjà كانوا تا هما في المونديال. المهم نشوفوا هاد سميتو هاد ال formation اللي غيدخل بها في طنزانيا، ونقدروا نحكموا، لان غنشوفوا واش كاينه شي noyau اللي غيعتمد عليها في نواه ديال المنتخب اللي غيعتمد عليها، وغتبقى هي اللي غتمشي لكوت ديفوار، ولا sinon تاني غيبدا يطاطوني ويبدا يعيط لوحدين اخرين عاوتاني، يعاود يرجع شي وحدين اخرين، ما الله اعلم. حيت هاد le va-et-vient وهداك الشيء بحال هكا بين اللعابه، جيب من هنا خرج من هنا، بحال كيما داير السيد ديال المنتخب ديال الاولمبي، راه ما بقاتش عندو noyau. غنقولوا شي وحدين مشاو عند المنتخب سميتو، ولكن quand même غتبقاو عندك واحد ال noyau. انت خسرتي ب3-0 مع الدنمارك، وانت عندك منتخب نيت، ما نكذبوش، منتخب مجهد ديال المنتخب الاولمبي. وعلى كل حال نشوفوا هاد المنتخب نهار ثلاث ونعاودو نهضروا شوية ونشوفوا، حيت كاينين des éléments اللي اول مرة حنا غنشوفهم، واخا كاينين كيلعبوا في البطولات، ولكن المحك الحقيقي هو في ماتش مع المنتخب، كيبان لك النيت وغيبان لينا، ونشوفوا كيفاش غتكون النتيجة ديال المنتخب. المهم منتخب طنزانيا راه كيبان في المتناول الماء. المهم على كل حال نتمناو يفوز، ويفوز بواحد النتيجة اللي غتبين لينا حنا راه بان راه عندنا منتخب. هذا هو اللي بغينا نكرسوا هذاك الرباح وديك l'exploit اللي درنا في قطر، وهذا الشيء اللي كاين. وهادشي اللي كاين الاخوان، والسلام عليكم. حتى الثلاث ولا الاربعة ونعاودو ثاني نهضروا شوية على المنتخب ونشوفوا وليد ووليداتو. يلا الاخوان، السلام عليكم.